قصص عربية. العصفورة المحبوبة. كانت الصين قديماً يحكمها أحد الملوك، وكان الملك لديه قصر جميل، وأجمل ما به هي حديقته الخلابة التي يوجد بها أزهار من كل نوع. ولأن بعض تلك الأزهار لا تنمو في مكان آخر في العالم، وضع لها البستاني أجراساً صغيرة. كانت الحديقة كبيرة جداً، حتى أنها كانت تمتد لتصل إلى الغابة. وكان هناك نهر في الغابة تنمو على جانبه شجرة تسكن بها عصفورة. كان غناء العصفورة جميلاً ويفتن كل من يسمعه. اشتهرت المملكة وأصبحت مزاراً للناس من كل أنحاء العالم، وكتب عن جمالها الكتاب، خاصة عن العصفورة وجمال أغانيها. وفي يوم قرأ الملك أحد تلك الكتب، وأخذ يفكر في أمر العصفورة. أي طائر في المملكة هذا؟ لم أسمع عنه من قبل. فاستدعى وزيره. وزيري، ما هذا الذي قرأته؟ يوجد طائر اسمه العصفورة، وغناؤها رائع، ويقولون عنها إنها أجمل مخلوق في المملكة. كيف لم نسمع عن أمرها أبداً؟ مولاي، لم أسمع عنها أبداً. جدها واجعلها تغني لي في القاعة هذه الليلة. أمر مولاي. أسرع الوزير بعد سماع أوامر الملك، وأخذ يبحث في كل مكان يصل إليه، وسأل كل من في القصر، ولكن لم يسمع أحد عن العصفورة. فعاد إلى الملك ثانية. مولاي، من المحتمل أن يكون الكتاب قد ذكروا الطائر من وحي خيالهم، ولا يوجد مثل ذلك الطائر في الحقيقة. لا، لأنه كتاب ملك اليابان، لا يمكن أن يكون به كاذب. أريد سماع غناء العصفورة، أحضرها لي في المساء، وإلا ستعرض المملكة كلها للعقاب. لم يعد أمام الوزير اختيار، فظل يسأل عن العصفورة في كل مكان، وأخيراً قابل فتاة صغيرة. عصفورة؟ نعم، رأيتها وسمعت غناءها بجوار النهر. اسمعي، إذا أوصلتيني للعصفورة لك مكافأة. وعلى الفور ذهب الوزير مع الفتاة إلى الغابة، وفي نفس الوقت أرسل رسالة إلى الملك يخبره بالأمر. وصل كلاهما إلى الغابة حيث تغني العصفورة، وبدأت العصفورة تغني، فقالت الفتاة: انظر هناك، ها هي العصفورة. لم يسمع الوزير كلام الفتاة، فقد أخذ بغناء العصفورة. أسمعتها؟ غناؤها ينسينا العالم حولنا. لم أسمع في حلاوته، سيجن الملك حين يسمعه. عزيزتي العصفورة، تعالي معي، الملك يريد سماعك. إنه شرف لي أن يطلبني الملك، سآتي بالطبع. اصطحب العصفورة وتوجه إلى القصر. كان القصر مزيناً ومتوهجاً من العظمة، والملك جالس على عرشه، والحاشية والنبلاء متواجدون. ووضع قائماً ذهبياً من أجل العصفورة. وقفت العصفورة عليه وبدأت الغناء. كان غناؤها مؤثراً، فأدمعت عين الملك. أريد خاتمي الذهبي أن يكون حول عنق العصفورة. لا يا مولاي، لا أريد شيئاً، إعجابك بغنائي يكفيني. أمر الملك العصفورة أن تبقى في القصر، وبنى لها قفصاً ذهبياً،
وسمح لها بالطيران مرتين بالنهار ومرة بالليل، ومعها 12 جندياً وبشريط حول عنقها. كرهت العصفورة هذا الوضع، واستمر الحال لأسابيع. وفي يوم أرسل للملك صندوق حفر عليه كلمة عصفورة. مؤكد هذا كتاب جديد عن العصفورة. ولكنه لم يكن كتاباً، كانت عصفورة مرصعة بالماس والجواهر، وحين يلمس ذيلها تغني مثل العصفورة الحقيقية. وحول عنقها شريط كتب عليه: هذه العصفورة تنتمي لملك اليابان، ولا تقل تميزاً عن عصفورة ملك الصين أبداً. سعد الجميع بالعصفورة الصناعية. يا للروعة، سوف نجعلهما يغنيان معاً. وبالفعل غنت العصفورتان معاً، ولكن غناؤهما لم يكن ممتعاً، فالعصفورة الحقيقية غنت مثلما تريد، أما الصناعية فأغانيها محددة. العصفورة الصناعية معذورة، فهي تغني فقط ما تعلمته. ثم غنت العصفورة الصناعية وحدها، وكان صوتها يشبه العصفورة الحقيقية، وجعلتها الجواهر اللامعة تبدو فريدة. غنت العصفورة الصناعية كثيراً، ثم طلب الملك بعد فترة أن يسمع العصفورة الحقيقية. أين ذهبت العصفورة؟ هل رآها أحد تطير؟ كيف لا يعرف أحد منكم مكانها؟ يبدو أنها غادرت القصر. كان جميع من في القاعة سعيداً بالعصفورة الصناعية، واستمعوا إليها مرات عديدة وتمتعوا بأغانيها. هذه العصفورة جميلة جداً وتغني ببراعة. انظروا إليها، لا تبدو أبداً كالصناعية. نحن سعداء بهدية ملك اليابان. وزير، نظم حفلاً يوم الأحد. أريد أن تسمع المملكة كلها صوت العصفورة الجميل. أمر مولاي. وبالفعل نظم حفل للعصفورة. أحبها الجميع، ولكن كان البعض قد سمع العصفورة الأخرى. إنها جيدة، ولكن ليست كالحقيقية. غناؤها كان يبكيني. رائع، جيد جداً، ومهما سمعت أغانيها تريد المزيد. وضعت العصفورة الصناعية في جناح الملك قرب فراشه، وكان يستمع إليها قبل أن ينام، وأطلق عليها لقب المغنية الملكية. كتب اللقب على الشريط ووضع حول عنقها، وأصبحت الكتب تكتب عن العصفورة الصناعية أيضاً، وذاع صيتها في كل مكان. وبعد عام حفظ الملك وحاشيته أغانيها، وما أن تبدأ العصفورة في الغناء حتى يغني الجميع معها. وفي ليلة بينما العصفورة الصناعية تغني، سمع صوت شيء يتحطم بداخلها، فأرسلها الملك في الصباح إلى صانع الساعات. مولاي، لقد فحصتها بعناية. غناؤها الكثير والمتكرر حطم كل الوصلات بداخلها، وإذا قمت بإصلاحها ستفقد نغماتها. آسف لإبلاغك أنها لن تغني ثانية. وبسماع ذلك أصيبت المملكة كلها باليأس، فقد كانت العصفورة هي مصدر الترفيه لهم. مرت 5 سنوات، ومرض الملك وساءت أحواله الصحية، وتمنى كل من في المملكة الشفاء له. مولاي، أرجوك تناول شيئاً. ماذا أحضر لك؟ لم ينطق الملك، فقد أصبح ضعيفاً وبدا أنه لن ينجو أبداً. كان يتنفس بصعوبة ولا يذكر شيئاً إلا
غني غني يا عصفورتي المحبوبة، لقد منحتك الكثير، لا تفعلي ذلك، غني غني. ولكن العصفورة لم تعمل. في تلك اللحظة سمع الملك غناء خارج النافذة، فظهر شعاع أمل وسعادة على وجهه. وبعد لحظة لمح الملك خيال طائر عند النافذة، فحاول فتح عينيه ورأى العصفورة الحقيقية واقفة عليها وكانت تغني. لقد عدت، غني غني يا عصفورتي المحبوبة. غنت العصفورة لبعض الوقت، وازدادت سعادة الملك بكل نغمة، وبدت رغبته في الحياة تعود ثانية إليه. شكراً شكراً يا عصفورتي المحبوبة، لما تركتيني، واليوم بعودتك أعدت الحياة إلي. كيف أرد جميلك؟ مولاي، لقد كافأتني بالفعل. أتذكر حين غنيت لك أول مرة رأيت دموع عينيك، إنها أكبر مكافأة لفنان. غنت العصفورة أغنية أخرى فسمعها الملك وذهب في النوم، وبدا في نومه كمن لم ينم مرتاحاً منذ عقود. وفي الصباح استيقظ الملك ودخلت أشعة الشمس من النافذة، وكانت العصفورة واقفة بجواره، وبدا الملك في حال أفضل. ابقي للأبد يا عصفورتي المحبوبة، غني عندما تريدين الغناء، لن أجبرك ثانية. لا يا مولاي، لن أعيش في القصر، وعندما أريد رؤيتك سآتي. سأبني عشي في مكان قريب، وإذا احتجتني سأطير مسرعة وأغني لك، وأغنياتي ستخبرك أخبار المملكة، لكن عليك أن تعدني. بالطبع، أخبريني، سأعطيك ما تتمنين. لن تجعل أي أحد يعرف أنني أنقل إليك أخبار المملكة. حسناً، أوافق. وبعدها طارت العصفورة، وأدرك الملك أن الطيور مكانها ليس في الأقفاص، وأنها لديها الحق في حياة مثلنا، ولا يسمح لأحد أن يستعبد أحد، وأن الطيور تبدو أفضل وهي تطير بحرية وتغني، فالأشجار والغابات هي منزلها الحقيقي، وليست القصور والجدران العالية. وبعدها جاء الوزير ليزور الملك، فلم يجده مستلقياً في فراشه، بل واقفاً قرب النافذة مبتسماً. فأسرع الوزير لينقل الأخبار السعيدة، وابتهجت المملكة كلها.